السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ واش كلشي مزيان؟ واش هانيين؟ كي دايرة مع الصيام؟ ايوا اختي جيتكم اليوم، بديت معكم مع الفطور. غبرت اختي عليكم، سمحوا لي انا مريضه ما شكيت عليكم. واش المشاهدة طايحة نيت، ما كاين اللي كيتفرج، ولكن قلت مع راسي ضروري مرة مرة نلوح شي حاجة في القناة، واخا مريضه واخا ماني قاده، ضروري اختي نشد شي حاجة نصور ونلوح ان شاء الله. ايوا اختي جيتكم غنعجن شي هذاك الشيء اللي كيقول الكرواسه ولا المسم ديال الفران معمر ولا. المهم هنايا درت فيها واحد الجويره ديال الفرص وواحدة ديال الفينو، كيسان يا ربي سمح لي، جوج كيسان ديال الفرص وواحد الكاس ديال هذوك اللي كيبان تما ديال العصير، وواحد الكاس ديال الفينو. دائما الفرص يغلب الفينو حيت ما حرش. ودرت فيه شوية السكر، شوية الملح، وشوية الخميره ديال العجين، شوية الزيت، جوج كنت شهرات وقيله ولا ثلاثة، والخميره نص ديال الحلوة. ايوا اختي كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا، وتخلي اختي تفرجي، اشتركي، ما فيها باس الا تفرجت الفيديوهات ديالنا، واخا كنتعطلوا واخا كندير غير شي حاجة بسيطة. المهم اللي درت اليوم بغيت نشاركو معكم داكشي اللي كاين. درت مفطوري يا اختي، غادي نعجنهم بالماء دافي، غنخليهم ما فيهم الخميره ما حتى حاجة، غنخليهم على الجنب حتى نقضي شي حوايج اخرين عاد نرجع لهم ان شاء الله باذن الله. غادي نقرزهم، المهم بحال الكرواسه، بحال المهم معمرين. اختي هنايا جيت ندير تاع الشيشة ولا البلبوله، ولا كل واحد كيفاش كيسمى. حنايا هنايا كيقول بزاف، كيقول البلبوله، كلهم بجوج كيقول. البصله كتبان لكم محطوطة تما، طحنت في هذيك الهاشوار هي الاولى حطيتها. غادي نزيد فيه خيزو، غادي نزيد فيه ان شاء الله شعرية الصينية، غادي نعمر به ديك المسمات ديالنا الصغار، ماشي المسمات، هذيك الكرواسه. وهنايا الجميلة درت فيه مطيشه، حبات مطيشه كبيرة، والبصله طحنتهم في هذيك الهاشوار، وشوية الزيت وشوية الزعتر وشوية الربيع وشوية قزبر معدنوس وصافي. غندير فيه شوية العطريه، غادي ندير فيه شوية كتيش الجبير وشوية البزار شوية اخر شوية الحرقوم، وغادي نضربوهم مزيان مزيان. غادي نزيد فيه شوية مطيشه الحك، غير شوية ماشي بزاف، حيت ما كنكثرش انايا، حيت نفخي المصران وما كنكثرش فيها مطيشه الحك. طال خرج على نزيد فيه شوية زيت العود، داكشي اللي غندير دابا. درت فيه غير العادي. ايوا اختي كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا. بالنسبة لنا بغى يدير فيها اللحم يدير فيها، انا عندي درت ديال الدجاج الفريكو، ولكن ماني باغا نديرو، نزيد غير شوية ديال ديك ديال الكنور ديال الغلم، حيت السر ديال الدجاج خديت الحوايج اخرين ان شاء الله. مرة كندير فيه الشاندويشات، مرة كندير فيه المقله، قلت ما عرفتش نخليها هادشي تشرب بحال هكا نيت، حتى هكا كتجي زوين. ايوا اختي بنادم مرة مرة يبدل شوية. هاد القزبر معدنوس درتهم في هاد الميكه، حيت الفريكو ولا درت فيه لاطه داكشي كيجيني عامر، داكشي درت في هاد الميكه تجي خفيف. ايوا اختي قبل على الصوتي فيا الروح شوية، ضربني البرد. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو هذا. اختي هاد الغرف شديتو ما جاش مزيان، كندير غير شوية حامض، الا كثرتيه كتجي الحموضة بزاف كضر في المعدة، علاش كندير فيه غير شوية وصافي، داكشي اللي كاين. ايوا اختي غادي ها هي رقدتها في هاد الماء هادي، ديك الشيشة مايه ما رقيقه ما غليظة. المهم هدرتها كطيب، وهنايا جبت واحد لابوكا في الفريغو غادي نطحنها، غنديرها بالحليب اليوم، ولكن ضروري ندير شوية د الليمون، راه كيبان لكم في الكاس، وجوج فريزات وواحد الليمونه نطحنها. داك اللي عندي الاول كبير ما كيشرب يا اختي هذيك لابوكا مع الحليب، غادي ندير واحد الكاس ديالو ونطحن ديالتنا حنايا بالحليب، داكشي اللي غندير. غادي يبان لكم تنصب في هذا الكاس. ايوا اختي كنتمنى يعجبكم. انا كندير شي حاجة بسيطة، وراه ماشي كنعلم، ماشي كندير شي حاجة يا ولادي، كنبغي نصور معكم نصور اللي كاين، داكشي اللي كندير. كنتمنى يعجبكم وتقبلوا عليا اختي. اول مرة انت شتي هاد القناة اشتركي، ما فيها باس الا اشتركتي، ما فيها باس درت ال like باش تزيد القناة ديالتنا كتطلع ان شاء الله لقدام. شفت المشاهدة كتلوحت الفيديو كيفوت يومين 3 ايام تما ما كيجيبش ليا بزاف، داكشي علاش وانا مريضه ماني كنت ديك ال ménage وداكشي، عرفت المراة حامله كيجي فيه رمضان صعيب. الا خصك توقفي تسيق وتشطبي الدار راه صعيب. حتى ان شاء الله نفك وداك الشيء غيبان لكم ال ménage في الدار، يبان لكم التخميل، يبان لكم كلشي. اما دابا غير كنوقف شوية كنعيا، كنديباني غير ولادي وصافي، داكشي اللي كاين. المهم اليوم شوية قلت مع راسي لا حتى نصور ونلوحو ان شاء الله باذن الله. صورت البارح هذا الفيديو، غادي نلوحو اليوم. ايوا اختي الا كنتي كتفرجي تفرجي اختي، ديري like، اشتركي، ما فيها باس. داكشي اللي غنقول لكم من هنايا اختي. هاد لابوكا ديالتنا درتها نطحنها، غادي كندير ليه الحليب وغادي ندخل الفريغو. كيف بديت انايا كنبدا معكم في الفيديو، غير عجنت الخبز اخر وما شاركتوش معكم. درت المطبوط، ضروري المطبوط، راجل اختي كيبغي دار المطبوط والتخربيق حنايا كناكلوه. داكشي اللي غندير، هادي نطحنها. انا كنوريكم الكاميله ديالتنا كيف جاتو. هاد الكاس هذا والكاس اخر وغندخل بالفريغو. هاي اختي جيت نورق ديك العجب، الكرواسه ولا ما عرف لا المسمي، كل واحد كيفاش كيسميو. حتى هذا الله الا كيجي زوين. كنقرزهم حيت كملتهم هذيك الاخرى، بديت ومشيت ما صورت، ولكن كل واحد يعرف يدير عادي. هذه غنقرزها، غادي نلوي بحال المسمن العادي وغادي نورقهم وغادي نعمرهم ان شاء الله. المهم بحال الكرواسه. بالنسبة ليا الزبدة خليتها تقريبا من الصباح ما ذوبتها، كندير غير بحال هكايا وكندهن بالزيت صافي، كنلوي بدهن زعما ما درت فيه شي حاجة اخرى، داكشي اللي كيبان لكم هو اللي درت. ايوا اختي غادي نعمرهم، غادي ندير في الطاوه. بالنسبة ندهن درت انا شوية الزيت اختي، البيض راه عندي ولكن غالي اختي البيض، بغينا شي حوايج اخرين بغينا ناكلو هكاك. شوية الزيت شوية التحميره، خلطهم مزيان، دهنت به الفوق ديالهم ملي عمرتهم وبغا ندخلهم الفران. حتى التحميره وداك la sauce ديال الجوج اللي عندك ديرهم. ولا اختي البيض، خلي البيض الحوايج اخرين، خلي الحرشه ولا الكيكه ولا بغيتي تاكلي غير هكاك. اختي هذه غادي نعمرهم بهاد الحشوه هذه، الشعرية الصينية وخيزو شوية الربيع والفلفل حتى هي عندي قليل ما درتوش صافي. المهم داكشي اللي كاين، الله يقبل عجل البركة. غادي نعمرهم، راه كيبان لكم حتى كلشي زوين محمر، درت فيه شوية تحميره. غادي نعمرهم كاملات، غادي نستفهم هذيك الطاولة اللي كتبان في الكرسي، دهنتها بشوية الزيت وما عنديش الوراق مازال ما شريتو. اما عندك الوراق بلا ما دهني بالزيت صافي. راه بحال الكرواسانيت اللي كنكون فيها الشوكولاطه، غير هذيك كتكون بحال المسمن كتقرزي وكتجمعي. المهم كل واحد تبارك الله عارف يدير. انا بغيت نشارك معكم الفضول اليوم، راه شاركت معكم حيت راه ماشي صعيب عليا الوقف، صعيب عليا الشقة ما عرفت بنادم الا يجي ثقيل راه يجي ثقيل، لا اله الا الله صافي. يا اختي هذه غادي ندير لهم بحال هكا اللي درتي الاولى، غادي ندير لهم كاملات حيت درت غير شوية الحبات، حيت مازال عندي البغرير ديال البارح ولا البارح ما عرفتش وقت درتو، ومازال عندي شي خبز معمر وشي حوايج اخرين صافي. داكشي اللي درت اليوم شاركته معكم، كنتمنى يعجبكم اختي وتدخلوا عندي تشتركي وديري ال like وتفرجي اختي فيها باس. غادي نعمل كاملين ان شاء الله بحال هكايا، غادي ندير لهم في ديك الطاوه وغادي ندخلهم الفران. حيت الخبز عجنته، المهم كنديرها هكا وهكا، ولكن كيفية بيت في الكوزينة هذا شاركت معكم. اختي الطبلة ديالتنا ماشي الطبلة ديالتنا، غير هذيك ديال الكوزينة حطيت داكشي. غير كنوريكم الكرواسه ديالتي كيفاش كتجي. راه هي جات شي حيت ما فيها الخميره، درت فيها شوية كوب ديال الخميره وشوية ديال نص باكية الحلوة ديك الحمراء، وحطيت هنايا غير عسل اللي بغا يدير هاد البغرير، التمر واسمها وهذاك سليلو انا ضرورية يا اختي. والخضره فرقتو راه نص درت فيه الزيت ونحطو بحال هكا، هذاك معمر درت فيه الزيت هذاك حطيناه بحال هكا معمر. اختي العصير ديالتنا. ايوا اختي كنتمنى يعجبكم، وصلتي حتى لهنا عافاك اختي ما تنسانيش بال like ديالك والاشتراك، بارطاجي القناة، واخا كنتي ما مساليش خليها اختي في فوليدوز باش تكملي المشاهدة.